يا رمسي، انا قلت له شفيق الحاذق ونبهت عليه باش ما عادش هاك الفرخ، هذاك الفرخ شكله ما عادش يهز مروه للبوطه. علاش يهز فيها معاه؟ علاش يدور فيها في الحوم؟ انا جايب سلعه كاملة هذيا، جايبها من روسيا. هاو زاك تو يكمل يحكي لك على شفيق الحاذق الغدار المنافق. جيب لي عليه المعلومات الكل. واضح. تكلم الدكتور تهنينا على آنا، ورد بالك تصير لها حاجة لمحقكم الكل. شم استر زاك. زاك ما يشمش غبرها، زاك ياكلها ماكلها. علاش تفجعت ولدي؟ هذايا متعلمين على الرواسة، راهو في روسيا يعملوا هكاكا، ياكلوا الدروغ ما يشموهش. انا قلت له نحبها مروه. سلم نفسك، سلموا نفسكم، كل واحد يهز رجليه، هز يدك لفوق، هز يديك، هز يديك، المكان كله محاصر، اخيرا وقعتوا في الفخ العصابة كاملة. سلم يا عندي، هز يديك، هز يديك، كلكم هزوا يديكم، هزوا يديكم. فلاديمير، السلعة اللي بعتها لي مضروبة تعمل الهلواس، ياسر حس في راسي. مش قلت لك اللي السلعة هذية مش مضروبة؟ عليا خي، كيف تقول لي بوسكيتش مش ملاعبي؟ كيف؟ أعوذ بالله من غضب الله. ملاعبي يا محسين، قال لي راهو باش يخرج ورقة حمراء باش يهبط في عضة انيستا. انيستا ما يهبطش في بلاصته، انيستا régisseur عمره ما يكون pivot. حطها نص شايح. كيف نحطها نص شايح وسرق حقرها هو حسين؟ ما هو مال انت زيد الفلوس وخلنا نعدوها لص اكس وكهو. لص اكس ما نعديهاش انا لص اكس. دينامو كيف حقره انت العاد. اسمع اسمع، تيماني طلعت للجبل بحذا بنور، قال لي راهو ماتش فيا ريال تأجل. والله باهي، وسع بالك يا عليا، وسع بالك. صالح صالح يا اخي، ماتش فيا ريال تأجل الصالحة ما تقوليش. ولا ال iPad بتاعي مش قلت لك شارجيه هنا وتبدل لي في بوانات مارسي يا صالحة دو. أعوذ بالله من غضب الله، هنساش باش يفضها معاهم. ما قلت لي خير العاتي، ما قلت لي خير. subscribe يا غليم.